عليكم، اهلا وسهلا متتبعي قناة ايزاب العربي. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو ديال اليوم. بصراحة جيت هنا عند واحد المحل ديال 5 دراهم و5 دراهم فوق. بغيت نشارك معكم الحويجات اللي عنده الجديد ديال الاواني وهذا الشيء. المهم هذا هو المحل، هذه الدخلة ديالو، متجر شتوكه. بزاف ديال الحويجات اللي غنحتاجو ان شاء الله في رمضان، السطوله، كلشي كلشي كلشي. عنده بزاف الحويجات زوينين، ما بغيتش صراحة نبخل عليكم، بغيت نشارك معكم هاد الحويجات هادو. سمحوا لي على الصداع هكا. المهم كلشي كلشي كلشي، السطوله، البواطات، كاع اللي تحتاج كوزينه وفي الدار. انا هادشي غير على برا، والداخل حاجات نستك في اخرى. صراحة عنده سليعه زوينه. نشارك معكم هذا شحال غزال، والاثمنه راه كل حاجة وثمنها، خلاص ابتداء من 5 دراهم. راكم عارفين ما تنبخلش عليكم شي معلومة جديدة ولا شي حاجة جديده. شوفوا هذا شحال زوين. المهم ينظم لك بزاف العيبات، تقدري ديري حتى البنيات الصغار هكايا. المهم كله هاد البواطات حتى هما تيجيو غزالات في التنظيم ديال، خصوصا دابا في رمضان وهادشي تيشدوا الطون ديال. كاينين هاد البواطات هادو، راك عارفين دابا هذا هو الوقت ديال البواطه. وكنجيو هنا مع الدخلة راه كاين هادشي ديال التجميل، كلشي راه نتوما كتشوفوا. يعني الا جيتي لهنا راه غادي تخرج مقدده داكشي اللي خاصك من الدار. كاينه الثلاجة بما فيها، راكم عارفين دابا هاد المحلات كلشي ولا فيهم تبارك الله والصلاة على النبي تنظيم. انا المحل اللي تيشد، الا لقيتوني صورت معكم شي محل راه كيعجبني فيه ال qualité ولا التنظيم، التنظيم تيلعب دور. هنا مواد التنظيف، هذا الجناح هذا كاع مواد التنظيف، كاع مواد التنظيف والمعطرات وكلشي كلشي كلشي، شامبوان. مهم هاد صابون اليدين. يعني محل غادي تجي غادي تاخدي كاع داكشي اللي تلقاي قدام، كاع داكشي اللي خاصك تلقاي قدامك. عندك لا تدوري لهنا لهنا. كاينين هادو ديال الصابون هما زوينين، ما تيمشي الماء. هاد البسكوي، كلشي راه بزاف الحويجات اللي كاينين في اللي تتاخذوا في اي محل راه هنايا. انا تتعجبني نمشي للمحل ناخذ كاع داكشي اللي خاصني، وهذا المحل صراحة تعجبني داكشي عنده منظم وكلشي عنده، اي حاجة بغيتيها عنده. ديك الساعة عليك حتى الاختيار، خذ اللي عجبك. ها انتم هنا كلشي هنا. هاد الطابله هادي فيها بزاف ديال الحويجات، ستيلوات، كلشي كلشي اللي خاصك. راه قلت لك اي حاجة لقيت بغيتيها تلقاها. هاد المقوسه هادو اللي حتى هما زوينين تيصلحوا هكا في الكوزينه، كنت واخده انا واحد. العليليقات كلشي كاين هنا، كاينين هاد العليليقات هادو. المهم كاين هذا اللي صراحة هادو انا خديت منهم هذوك ديال الشطابه والجفاف وداك الشيء. كنت نشوفهم فاش يلا كيداروا ضجه وكانوا خرجوا هكا وداير غاليين، حتى مؤخرا مشيت عند لوستي ولقيتها خداتهم، وجيت انا هنايا وخديتهم حتى انا، زوينين تينفعوا في سميتو في تعلقي داك الشطابه ديالي. هانتي واش كلشي كاين ولا ماشي كلشي كاين؟ عند هاد الالومنيوم كيدار هنا فوق البوطه تا هو زوين، تينفع البوطه هكا باش ما راكم عارفين دابا جاي غير وقت الشقا. راه غادي ندير معكم حتى الموقع ديالو فين جا وكلشي، اللي بغى يجي يتقدى شي حاجة. المهم راه اللي توضرات ليه شي حاجة غيلقاها هنا. المهم هذا الجناح ديال les biscuits، les chocolats، مواد غذائيه، هاد الاسقامري، طون، كونفيتيرات، كلشي كاين، ها المعجنات، وحتى الاثمنه كاين قدامك. واخا ما صورتش داكشي اللي فات. هانتي هذا جولي ب5 دراهم، هاد شالا، هاد يامي، هاد ميغا، هادشي تشوفوا دابا تنصور لكم كله ب5 دراهم. شي كلشي ب5 دراهم، وتيبقى لكل واحد كيتشوب، هذا سميتو ديال الرمان، داك سميتو sirop د الرمان، هاد كاوبيل، خميره ب6 دراهم اللي تنشوف، شفت بزاف ديال البنات خداوها ب7 دراهم من بعض المتاجر. vermicelle، هادشي د الحلوى، اتاي. المهم كل شنو كياخذ اللي خاصو اللي عجبو. كاينين هاد الزليفات، هادشي ديال اختي. المحل مشيتي ليهم ما خديتيش كاع داكشي اللي خاصك، لاش تبقى تدور من محل لاخر؟ هادو حتى هما راه زوينين. هادو صراحة راه كان خاصين، ناخذ هادو. والمشيشات الغنيين عن التعريف، اللي بغات توفر فليساتها واللي بغات تخزنها، انت كاين الكبير والصغير وكلشي كاين. الجناح هذا فيه هنايا في قريعه الماء، محل فيه كلشي. عندهم ربي المشيشات، راه ما عندهم الماكلة ديال المشيشات وكلشي. ها هي هذا الجناح هذا فيه شامبوانات، فيه هنا الاثمنه تختلف، ماشي 5 دراهم، هادشي كتشوفوا بعشرات ديال الدراهم. هانتي كلشي. هذا الجناح هذا ديال 10 دراهم، هذا الجناح اللي دخلت ليه دابا 10 دراهم. معطر الجو، هاد صاني ديال سميتو 10 دراهم. هاد البلاصة اللي شفتوها 10 دراهم كلشي. صافي انا غنصور نتوما شوفوا كلشي، هادشي ب10. كلشي هادو ب5 دراهم، ب10 دراهم، سمحوا لي. هاد الليغون، مواد بيبيسات. عرفتي رانا صورتها من الجناب، صورت غير من الجناب، ولكن راه المحل ما شاء الله رائع، كلشي فيه، كلشي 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 فيه. زوينين راكم زوينين هاد السريسات، انا قلبتهم دابا ما شاء الله. هانتي اختي راه الطياب جاي والشقه جاي، اللي ما عندهاش هادي ها هي. كاين هاد باش ما نمشيش، باش نمشي وما نرجعش. كاين هاد الجهة هادي هنا فيها هاد الخبز ديال البرجر فيها. المهم راكم عارفين المحلات، هاد نوع المحلات شنو تيكون فيهم. كاين هاد البلاطويات حتى هما، هادو ثمن 15 درهم. البلاطويات هادو اللي كتشوفوا زوينين صراحة، كيصقع هاد الماء، شي حاجة خفيفة ظريفة. هادو حتى هما زوينين، عرفتوهم خلاص، تيتحلوا هكا الجناب. هنايا كاينين بعض الاواني هنا، هاد الفناجن هادو، هاد القريعات الزيت. ايوا وهذا مكان. وبهكذا نكون وصلت للنهاية ديال الفيديو ديال اليوم. نتمنى نكون فدتكم بشي حاجة. اللي اول مرة يزور القناة ما تنساش دير اشتراك وتفعل زر الجرس باش هكذا يبقى يوصلك كل جديد. خليت لكم الراحة وفي امان الله.